السلام عليكم، شلونكم شباب؟ وياكم ملك الالعاب، مقطع جديد. اليوم راح نلعب لعبة Brawl Stars، ويلا خلينا نبلش. طبعا شباب، فكرة التحدي راح نلعب يمكن نقول 5 ايام، ولازم نفوز ب3، واذا ما نفوز تعطونا التحدي. ها هذا طبعا game جديد باللعبة نازل. شنو هذا؟ يمكن ما اقدر اشوفهم اللوايب. شلون شباب؟ هسه هيجي نروح على هاي، ماكو. يما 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 يما، راح اموت، راح اموت شباب، راح اموت، كان راح اموت. اي قتلت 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 قتلت. هاي ذكرت، هاي تعالجني. هو هنا ماكو، مستحيل يعني شباب. خرب يومك، باعش طلع يا بطل. فزت فزت فزت. طبعا شباب فزنا اول game شباب. اسطوري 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 اسطوري. يا الله، تحول skin. هم هسه ما يشوفوني. انا سيرج يا ولد، سيرجوني. تولي لك هاي من هاي ايمز لو من ايمز ايمز ايمز، ضربتها تخوف يابا. ايمز ايش كدك راح بطلة ايمز يابا. والله ما فايتي. تردوني اخسر شباب؟ ايمز ما راح اروح عليه، خلي تصير عندي شحنة مهارة شي. بسم الله بسم الله، فزنا شباب، فزنا ال game الثاني يعني. okay شباب، طبعا اقدر اطير بيباو، بس مو كلش متقن هاي المهارة. شباب شباب هذا اي قتلت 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 قتلت. شباب الضربة مالتي damage 4000. انا هسه مو مال كمبرة. خاب ليش تيج؟ شباب راح اخسر راح اخسر. قتلها قتلها قتلها، بس انا دمي خرا. لعب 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 لعب. شباب قدرنا نفوز بالتحدي. فزنا فزنا شباب فزنا. خرافي شباب خرافي. اليوم الحظ مفول نقود، بس شنو فارق نقود؟ وصل اليوم الحظ مفول يعني. كنت العب ويا سيتون العراقي. بسم الله، ذكرت سوي لها إعادة تعبئة. يا المهارة اشتغلي ادقر، بدون مهارة شنو يسوي؟ انا اسميها مهارة. دن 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 دن. شباب شنو؟ لا ما يصير اسوي لهم. دقيقة شباب، هاي الي عوف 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 خرب. جبت قاعد اجلد شباب، اجلد ولا ابالي. تعال لك تعال تعال لك تعال لك تعال لك تعال لك تعال لك واجهني، لك تعال لك تعال لك واجهني، لك تواجهني واجهني واجهني. اضرب اضرب اضرب. عشت يدك ادقر، عشت يديك. جبت هواي طلعت لحد ما ميت ولا مرة. ما اريد اقول. اريد هاي اجيب كلات. اليوم اللي حطم ارقام القياسية. بعد ما نريد نقول كلات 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 مولعة اليوم. واللي موت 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 موت. بلا شباب، اليوم راح احطم الارقام القياسية. ماكو هيك منوب. لا، بلشتك. عبي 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 عبي. حبيبي، انا ما اريد اقول، اريد اهينكم. okay، راح اموت، راح اموت. صديق الزين وانت التوافي. انت تصير نعال من امشي حافي. عشتي دي، عشتي دي. كمل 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 جرد، كمل جرد ادجار. شباب، اليوم تحطيم الارقام القياسية. شباب، جلد جلد اليوم، انا جلد ماكو شباب. يا رب يا رب يا رب فوق 20، يا رب فوق 20. لا، هسه انت ليش تقول؟ ابلع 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 ابلع. ثلاث كلات، ثلاث كلات. نقول الاخير مو باسمي بس. يا رب يا رب، صاد عيوني شباب. يا رب فوق 20. 22. انا الرقم مالتي 21 شباب. شنو هاي؟ بطل جديد، كورديليوس، كورديليوس، كورديليوس. استثناء خرافي شباب، خرافي. بسم الله بسم الله. 9 5 5. شباب شباب شباب، يا رب بطل جديد يا رب. hyper charge. انا اللي راح شو اسوي بال hyper charge؟ على شغلة، هذا اتحاد المتابعين، اريدكم تطبون لحد ان لا يوجد وصف. هسه اخلي القوانين. هذا المعرف مال الاتحاد، وهذا اسم الاتحاد، وهذا شكل الاتحاد، وهذا اسم حساب مهدي، يعني المزغرف اقصد هذا، يعني هذا حسابي، هذا الكود مالتي. طبعا يلا شباب، وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون like والاشتراك، و peace out.